ربنا بيقولك خليك جامد كده، أنا واقف في ظهرك، مفيش واحد أنا خذلته. أنا عارف إنك تعبت قوي، وصدقني عايزك تبقى مرتاح، عايز أشيل عنك، عايز أطبطب عليك وأطمن قلبك القلقان، عايز أسندك، بس أنت ثق فيا وارمي كل حمولك عليا. فالآن تشدد، يقول الرب. لا تخف من الوجع يا ابني، لأنه هو لخيرك، وهو سبب لفرحة الغد، الفرحة الغير منتهية. زي ما سمحت بالوجع هعوضك عنه أضعاف، وهملى حياتك بالأفراح، وهعزف لك على جرحك لترتاح، ولن أتركك للمنتهى. وثق إن وجعك للخير، وسيخرج منه أعظم مما تصورت من أفراح لا تنتهي. تأكد يا ابني إن هيجي اليوم اللي هعوضك فيه أضعاف، وكأنك لم تخسر شيئا. وسأعود وأعوض عن الرماد وأعطي جمال، وأعوض عن كل ما أكله الجراد. وسأفتح لك أبواب الفرح التي لا يستطيع أحد أن يغلقها أبدا. فلا تخف، انتظرني، سآتي عن قريب ومعي فرحة قلبك. التأخير للخير، حتى لو العدو بيلخبط، لكن الأمور في إيدي وليست خارج سيطرتي. لا تقلق ولا يضطرب قلبك، سلم أمورك واتكل عليا، ولا تخف، آمن فقط. سأصنع لك أمورا جديدة في حياتك، وستشهد لي عن تدبيري لأمورك بالحق والحكمة. هفتح لك كل الأبواب المقفولة، وهسهل لك كل الأمور، ولا يقف إنسان في وجهك كل أيام حياتك. انتظر تعويضي عن كل ما قد أخذته منك الدنيا. ثق بيا يا ابني.